حشوة السبانخ للفطاير. عندي سبانخ رح أكون مغسلتهم ومنظفتهم كتير منيح، ببلش أفرمهم تقطيع يكون وسط يعني. بدي احطهم بجاط، وبدي هون اتخلص من المي اللي فيهم. رح اضيف عليهم ملح وبلش افركهم بايدي. الملح هو رح يساعدني انه تطلع هيدي المي. رح اعصرهم كتير منيح وبصيروا هيك جاهزين معي لضيف باقي المواد. البندورة هون اختياري، انا بحبها، بحب يكون معها حبة بندورة. بصل مفروم ناعم، رح اضيف سماق و7 بهارات، وعنا ملح، زيت زيتون، وراح اخلطهم، وراح اضيف معاهم كمان دبس الرمان وشوي من عصير الحامض. هون كمان اذا بتحبوا طعمة الحار فينا نضيف قرن حار معاهم، بنخلطهم سوا وهيك صارت جاهزة معانا. بنعبيهم ب Tupperware وبناخدهم على اقرب فرن لإلنا وبدون لت وعجن. واذا اصريتوا انكم تعجنوا، وصفة العجين رح اكتبها بال caption، كتير مميزة وطيبة رح تكون. واهم شي ما تنسوا ال Tupperware بالفرن. وصحتين.